Trust me, يهبل. Merci beaucoup هدى. عبالكم بلي كنت راح ندير opération باه نعاود خشمي carrément parce que كان صغير ياسر، ما ولاتش عندي هذه العظمه ولا وحده، mais شوفوا عاودتها لي، تهبل تهبل. واللي عندها par exemple problème في خشمها معوج ولا لقطه، قلتي لي تنحيها؟ نقدر، اللي عندهم la bosse هذه نقدروا نحيوها، يولي استقامه واحده. Exactement، شوفي. اللي عندها الارنبه تاعها نازله نقدر نرفعها لها. Très bien. ها donc انا هذا ال problème تاعي، كان خشمي صغير ياسر، واش يبان ما يبانش، هذه الوقفه تاع الخشم ما كانش، درتها. كان مفلاطي هنا كامل، كاين الارنبه وحدها واقفه وهنا كان ما كانش، ما عندكش كامل هنا. هذاك هو اللي كان le problème، بس درك شوف نهبل، شوفوا كيف وليت نهبل، شفتوا؟ اليوم واش خدمنا؟ عملنا بوتوكس لازاله التجاعيد تاع الجبهه والعينين بين الحواجب، عملنا رفع للحاجب، النتيجه تاعهم راح تبان بعد 3 jours باه تبدا تبان. Voilà، درنا اذابه للفيلر اللي كان كيما راكم تشوفوا طالع لها هنا، درنا له اذابه. بعد اسبوع ان شاء الله حنعاودوا الرسمه تاعنا. En même temps درنا laser le corps complet ودرنا جهاز ال HIFU ل double menton، نحيو لها double menton هذا تاعها. عندها problème تاع التجاعيد تعبيريه في الجبهه وبين الحواجب، la réduction. طالع الجبهه، طالع الجبهه، راهم يبانوا les rides. Voilà، عندها les rides هادو. Voilà، كي تطلع جبهتها، كي تكشر et tout. عندها double menton هنا، déjà عملنا له جهاز ال HIFU. جهاز ال HIFU ما تبانش ال résultat تاعو sur place، après 21 jours يبدا يشد résultat كنا تاعو 3 mois. في نفس الوقت راح نديرو لازير باحدث انواع الليزر اللي جا spécialement على جالو، هو الحاجه الاولى هو ونيفها، حنديروها laser tout le corps. دوك نبداو خدمه استقامه وحده. كان هنا نازل بالبزاف، كانت ما عندهاش كامل هنا اللحم ولا استقامه وحده، en même temps قاعد صغير sans chirurgie. واش رايك في ال résultat؟ يهبل. هكا واش كنت نحب، واش كنت حابه، parce que كان خشمي صغير وحبيت الوقفه هذيك تاع الخشم، parce que ديك هي اللي تواتي. Finalement هدى ما خلتهاش. كان ما ديريش la chirurgie خلاص. اه c'est bon، كنت مديسيديا باه نعمل عمليه واحده اخرى، بس هدى هنات. Déjà راهي طالعه، mais عندها هنا le vide، نيف تاعها جاي بزاف صغير، لازم نعاودو نوقفوا لها شويه هكذا، نطلعوا لها فيه باه يولي لها كامل droit نفس la position. وهنا دايره filler، filler طلع لها هنايا juste la moustache، راح حتى la forme تاع الشارب تاعها. راح نديرو enzyme l'hyaluronidase اللي راح يعمل لنا على اذابه الفيلر. بعد ما نذوبوا الفيلر تاعنا راح نعملوا رسمه. الاذابه راح نديروها اليوم، لكن الرسمه ما نديروهاش درك، بعد اسبوع كي رحنا الفيلر بصراحه الجلده تاعنا نعاودو نديرو رسمه للشارب، نديرو رسمه الروسيه. كيما راكم تشوفوا نعملوه بدون الم، même كي ديروا la patiente تقدر تخرج، تقدر يعني دير واش راهي حابه، عندها خرجه خدمه، ما يبانش عليها والو، بدون الم، بدون اثار جانبيه. جهاز ال HIFU كيف يعمل؟ عنده امواج ما فوق الصوتيه، des ultrasons، يخدم الطبقات في ثلاثه. هذا يعاود يحفز لنا الكولاجين الطبيعي، لان احنا 25 سنه يبدا الكولاجين تاعنا ينزل. لما ديري جلسه من جهاز ال HIFU فقط تضمني كل عام au lieu ينقص الكولاجين تاعك راه يعاود يتجدد، ما تكبرش البشره تاعك كامل. كل عام تلقاها تقادي au moins 10 سنين في l'âge تاعك امين بدون الم. عن طريق البوتوكس يتطلع لنا الحاجب هذا، en même temps يزيد لنا l'espace تاع la paupière، نديرو فتحه للعين، ما يوجعش كامل، ما عنده حتى اعراض جانبيه، ni حروق ni حتى اثر، ما يخليك حتى اثر. Justement، même كي دارت la fois passée ma cousine عندك، الشعره تاعها خشينه وكحله، سبحان الله عجبني اختها. شفتي، ça fait résultat فيها باه جيتي ديري la séance تاعك. الحمد لله، même انت دوكا la première séance تشوفي la différence. ان شاء الله يا ربي، باينه باينه، parce que genre مازال هذا déjà حكاو لي عليه. Voilà، déjà كي شفتي la différence ما كيش تحسي كامل، on dirait راني ندير لك مساج، ما كانش كامل الالم، ما كانش حتى حروق، يعني اللي ديرو امين 100%.